السلام عليكم ومرحبا بكم معايا على القناة ديالي شهيوات فوزي مريم. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا بغرير اللي هو وصفه مغربية تقليدية، وهو بغرير اللي مكونات جد بسيطة كيف ما كتشوفوا معايا وناجح 100%. يعني ما فيش حاجة بزاف. عندي هنا السميده الرقيقة خاصة بالبغرير كما كتشوفوا، وهنايا عندي دقيق الفينو رقيق بزاف. وبالنسبة للمقادير باش انه تيكون ناجح كنعبر بالكاس. الكاس اللي انا غادي نستعمل هو هذا، كبر من الكاس ديال العنبه. غادي نحتاج منه 2 كيسان ونص ديال السميده الرقيقة، ونص كاس من الفينو، معلقه صغيرة ديال الملحة، ومعلقة ديال الطعام ديال الخميره، وجوج خمارات ديال الحلوى وزن 8 غرام، يعني مجموع 16 غرام، والماء دافي باش انني غادي نخلطو. استعملت الماء دافي حيت الحال دابا بارد، في الحال سخون كنستعملوا الماء عادي ديال الروبيني. غادي نبدا ان شاء الله على بركة الله. غادي نبدا نعبر الكاس الاول، كاس انا ما عبرتش بالغرامات، كنعبر بالكاس. المهم الكاس اللي غتعبروا به السميده هو اللي غادي تعبروا به الماء. السميده بطبيعة الحال غربلتها هي والفينو. فدقيق الفينو كاين اللي معروف عندو بال spécial. وغادي نكمل باش تجيكم سهلة. يعني الكاس الثالث هذاك النص سميده وهذا النص الاخر الفينو، تقريبا 3 المعالق حتى 4. هاد المعلقة اللي عندي انا هنا راها كبيرة. غادي نضيف الملحة، تتبقى دائما الملحة حسب الذوق. فانا هاد البغرير ما كندير فيه لا بيض لا سنيده لا والو. دابا غادي نعبر القياس تاع الماء. غادي ندير 4 الكيسان. بسم الله. صافي دابا غادي نطحن مزيان مده ديال 5 دقائق. واخر حاجة غادي نضيف هي الخميره ديال الحلوى والخميره ديال الدار. صافي من بعد ما طحنت مزيان دابا غادي نضيف الخميره ديال الدار معلقه، تتبقى ثاني على حساب. دابا الحال بارد داكشي علاش معلقه كبيرة، فاش يكون الحال سخون ضروري كتنقص الخميره على حساب الجو. دابا غادي نضيف الخميره 16 غرام. انا درت الكاس كبير. وغادي نعاود نطحن. صافي دابا من بعد ما كملت الطحين صافي يكون على هذا الشكل، تيكون القوام ديالو هكا. غادي نتسنى عليه 5 دقائق بين ما تسخن ليا المقله مزيان، عاد غادي نبدا نطيب فيه. ها هو البغرير بعد ما دازت 5 دقائق كتلاحظوا ان ديك السميده كتشرب، لانه في الاول كان جاري بزاف. دابا هانتوما كما كتشوفوا هذا هو القوام ديالو. تنحط المقله ديالي كتسخن، انا حطيتها تسخنات. دابا غادي نبدا نكب. صافي دابا غادي نبدا نطيب فيه. المقله عندي راها سخونة. بالنسبة لي انا كنبغي البغرير تكون صغيرة، ما تنبغيش داك البغرير اللي كبير. هكا وغادي نحطها العافية تكون متوسطه. كما كتشوفوا من ضمن الاسرار ديال البغرير باش كتعرفوه راه ناجح، كتسمعوا هاد الطقطيق هكا كما كتشوفوا معايا. كنسميه انا بغرير الشهده، كيجي مثقب، وكيف ما سبق وقلت بلا بيض بلا سنيده بلا والو. يعني الملحة والسميده والفينو، تبعوا غير القياس ديال الكاس اللي عبرتوا به السميده هو اللي ديروا به الماء. صافي دابا غنبدا نقص شوية البوطه. صافي دابا ها هي طابت، وغادي نكون دايرة اصلا انا واحد المنديل ونغطي عليه حتى تنكمل.